ما هي انت يا ولدك في البيت هطلقك بقول لك. ما هي ولدك يمشي من البيت، يا انت تتطلقي يا البنطلون ده يرجع. اختاري لك حل. ما انت يا بقول لك هطلقك فيها البنطلون ده، عشان انت اللي قلت ادي الولد 300 جنيه يجيب بيها بنطلون. خلاص ما فيش، همشيك انت وشحته وحمدته وهتجوز عليك في البنطلون ده. اديني قلت لك ونبهت عليك وخلاص، مش هترجعي المكان، يرجع البنطلون الاول. غوري في 60 ده. ايه فيه؟ ايه في؟ ليه حسك جايب لاخر الشارع؟ في طين وربراب عليكم على اللي جاب. ايه في؟ حسك يا عمي جايب لاخر الشارع يا عمي. إيه جاي في؟ امح. ده انا هلف في البلد كلها وهجرسكم وهفضحكم كلكم. ايه فيه؟ في طين مربرب بربراب، ربراب مربرب. ما قول لي. الواد حمدته امبارح ما فيش غيرها ياها ال 200 جنيه في جيبي. تمام. انت تجيب بيها لحمه. قال لي عايز اتكسي، قال الصيف داخل. تمام. اديته ال 200 جنيه. خد يا ولد اكسي نفسك. تمام. انا قلت احنا طبعا هيروح يجيب له حته جلابيه زي بتاعتك حلوه دي. تمام. جاني بالليل الساعه 10 بالليل كنت نايم. قوم يا بايا، قال شوف قال افرحك. ايه هذا تفرحني؟ قال لي هات كاسيت. قال راح جاب لي البنطلون ده، راح شارع الخور يا مصطفى. ايوه. والعيال تعود شارع الخور ده له الموقفين شعرهم ضحكوا عليه وخلوه اشترى بنطلون واكلاه الفيران ب 200 جنيه. وريه. شفت يا عمي دي مش ده مكلاه الفيران، مش ب فيران 200 جنيه ومكلاه الفيران. يا حدوده، مش فيران، امال ايه ده؟ دي الموضه. دي موضه. ايوه. هو في كام شباك ده؟ ايه الموضه ده؟ دي الموضه دي. دي موضه. ايوه دي شبابيك. دي اسمها شبابيك. ايوه شبابيك وبلكونات. دي موضه. ايوه. والعيال بتمشي بيها في الشوارع. ايوه بتمشي بيها في الشوارع دي. ودي البنات برضه بتلبسها. البنات بتلبس زي كده. ايوه بتلبس البناطيل من الشبابيك دي. ايوه. لا حول ولا قوه. امال على كده هي الموضه دي يا شبابيك. ابوي دي موضه شبابيك يا حاج دوي. امال فين المنور؟ في منور. دي موضه يا ولا بتضحك علي عشان اهدى؟ يا ابوي دي موضه، انا عارف دي موضه. والبنات في مصر عندنا بتلبس. ايوه بيلبسن برضه. فين؟ يا ابوي في الكليات. لا حول. وباتها بتشوفها هي وطالعه بالبناطيل دي. ايوه. طب ده البنطلون ده تي، والبنطلون بيبقى مبين حاجه امال ايه؟ بتاعت البنات. ايوه دي حاجات دي على كهو حمدته برضه يشكر. يشكر ازاي؟ ده وين الشبابيك اللي فيه دي ولا حاجه؟ الشبابيك اللي فيه دي ده هيمشي بيه في الشارع؟ ايوه. يعني ده مش مكلال فيران؟ لا يا ابوي مش مكلار فيران، دي شبابيك اللي فيه دي شبابيك. لا يشبك له امه على ابوه، لازم البنطلون ده هيرجع. عارف ده لو لبسه هقطع راسه وراس امه هتطلق، ام شحته هتطلق في القصه دي. يا حاج دوي دي موضه. يا شفت بنات لابسه انت؟ يا ابوي ايوه شفت، انا شفت حاج دوي عارف. يعني يبقى ابوها شايفها هي وطالعه ولا بتلبسه في الكليه؟ يا ابوي هن بيشوفوا من البيت انه طلعان. وابوها مش بيتكلم؟ يا ابوي مش بيتكلم، دي موضه اصلا. يبقى خلاص على يا الدنيا ابوي السلامه. ده في لحد هنا ضو. هنا للبنات. ايوه. وبيبقى مبين جسمها. ايوه. لا حول ولا قوه. يبقى احنا الغلا والبلا والامراض اللي احنا فيها دي، اصل ربنا قال لك ولو ان اهل القرى امنوا. ايوه. هنآمن بده؟ احنا ولابسين ده هنآمن؟ لا. يبقى احنا الغلا والبلا اللي احنا فيه يبقى من ربنا ده. من اعمالكم سلط عليك. سلط عليك. ايوه. ود الضوي يمشي بده يبقى القالي بلدنا. يا حاج دوي دارك انت عارف ده في كام شباك ده؟ في كام شباك؟ يعني هذا انت بتضحك علي؟ يا حاج دوي عيب. طب توديني المحل؟ اوديك المحل. وفي بناطيل في المحل زي ده؟ يا ابوي في 9 شبابيك، في 8 شبابيك، في 10 شبابيك، في 12 شباك ونص، زي ما انت عايز يا حاج دوي. في بلكونات؟ في بلكونات. حسبي الله ونعم الوكيل. ده كام شباك عندك؟ عد كده. 3 شبابيك ده من هنا وشباكين من هنا بس.
ويجي يقول لك التحرش، فلان اغتصب فلانه، البنت اتجوزت عرفي، ما من البلاوي دي. ايوه لا اله الا الله. هو على كده حمدته جاب منطلون محترم برضه يا حاج دو. على كده ايه كده ده محترم. ايه فيه هو في كام شباك، في 3 شبابيك، في 3 شبابيك وبلكونه ومنور. بس وهي دي الصغيره دي ايه الخرم ده عشان الهوا ابن الكلب. يعني دي موضه يا مصطفى. ايوه موضه يا حاج دو. طب تاخدوا البنطلون ده وترجعوا بدل ما هولع في شارع الخور كله. عارف المحلات اللي في شارع الخور ده هولع فيه، تجيب لي ال 200 جنيه وهديك 10 جنيه. خلاص؟ هديك 10 جنيه من ال 200 والمواصلات علي. يا حاج دو ما تدخلنيش في احراج انا. ده بيقول لك في بناطيل كمان لها اسماء غير كده. اسكت. ده حقول لك على منطلون ثاني. منطلون ايه؟ الاستاذ وائل البراشي جاب عليه. منطلون ايه ده؟ اسمه ابو شخه ب 1200. بنطلون اسمه ابو شخه؟ ايوه. وعندنا في بلادنا في مصر وكده؟ ايوه. ابو شخه؟ ابو شخه ب 1200 جنيه؟ 1200 جنيه. امال لو لابس بامبارس كان خلوه ب 2000 ونص؟ البنطلون اسمه ابو شخه؟ يا ابوي ايوه اسمه ابو شخه ب 1200. يبقى احنا من حقنا. لا الدنيا خلصت. هو ده اخر زمن. انا كل حاجه بقول لك عليها دي صدق. طب ترجع لي البنطلون ده ولدي عشان بطني وجعاني، بدل ما هتخرب بيتي وهطلقم بشحته وهولع في شحته وهولع في حمدته. تروح ترجحوا لي. الواد فات 7 جنيه 8 جنيه مش مشكله وتجيب لي الباقي وهديك 10 جنيه والمواصلات عليه. يا حاج دو ما تدخلنيش في احراج. يا ابوي انت لو ما رضيش رجعوه هاخد العيال وهولع في المحل. خلاص؟ انت شفت برضه ده ما لا حول ولا قوه. برضه كده يا اخي يوصل بينا التدني الاخلاقي للمرحله دي. والله غلط يا حاج دو. يقول لك حريات. لا مش حريات دي، لا. ديننا واخلاقنا وعاداتنا وتقاليدنا. لا صح يا حاج دو صح. راحت فين العادات والتقاليد والمبادئ والقيم والرجوله والنخوه؟ ضاعت. ما انا ما رضيش ولدي اللي هو راجل يلبسه. في بنات على كده رجاله بتخلي بناتها تلبس البناطيل دي. والله بيلبسوا يا حاج دو. علي الطلاق من بيتي ويمين اتحاسب عليه يوم الدين. اللي يشوف بنته لابسه بنطلون ومبين جسمها زي كده ما راجل. لا صح والله. انا مش بحلف يا مصطفى والله بس انا في الموضوع ده حلفت يمين على عيالي. اللي يخلي بنته تطلع وجسمها باين ببنطلون زي ده يا ما فيه نخوه ولا عنده رجوله. والله صح. خد رجع لي البنطلون ده وانا رايح معاه. والله صح بص وجهز لي 5 عصايات زي دي. هجهز 5 حتت زي دي. تمام. وهات لي العيال. تمام. وهكسر المحل على راسه وراس ابوه وهولع في البناطيل. لا صح كلامك يا حاج دو. اخر زمن يا اخي. يلا ماشي. سلام يا حاج دو. روح بترن مشحته مش هترجع. لا هقول لها يرجعوا. مش هترجع هي. بترن. خلاص. ما كانش يرجع البنطلون ده ولدها يتأدب ويتربط في النخله اللي عمل العمله دي. ما زي بعض ورجعها وهرجعوا انا. الناس هتعيرني. ايوه صح. قولوا لي ولدك البنطلون مقطع. لا صح. لا توكل على الله. خلاص ماشي. سلام. رجع البنطلون ده ورد عليه واتصل عليه من المحل. اتصل عليك حاضر. وشوف الواد لو ما رجعهوش هكتفه في المحل. خلاص ماشي. حاضر يا حاج دو. سلام يا حاج دو. يلا سلام.